اهلا. هاد غادي ندير عاود واحد الاطلاله، وهذه غادي تكون بصح قصيره. بالنسبة لهذاك الاخ اللي لقط ديك السورية حدا الضوء الاحمر، خويا دبرتي على راسك من حدا الضوء الاحمر بالصحة والراحه. كاين شي واحد كيتزوج من شي بلاد ويبدا المسار بتعيار العيالات كلهم ديال البلاد، وهي مرأة عندها عقل وانت ما عندك عقل اكثر منها، تتقول لها وهي بدليل انك قلتي لها حق مراتي تقول لكم اودي كون سكتي وهنيتي راهي نتوالك في الحمام وغادي يشتفوا عليها. وزيدون هي عايرات، راه عايرات امك، عايرات اختك، عايرات خالتك، عايرات تصيلتكم. تحقي المغربيات في الرومانسية طز سيرتو وياها. دابا يطول ويعجبكم، مازال غنسمعوا عليكم. بسلامه. المغربيات ماشي الحيط القصور ديالكم اللي دبر على شي كفره ودير نضاضر د الميكا في عينيها وتجي تفتي علينا. سير بنيتي سير.